الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بتعلم اللغة العربية تعلما متقنا، ذلك لأن الله عز وجل يقول: وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. أيها الإخوة المؤمنون، خلق الله عز وجل أول من خلق من الإنس سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام، وزوده بالأسماء والصفات للأشياء المادية، وعلمه اللغات كلها ليؤدي الخلافة الأرضية ويحمل المسؤوليات الشرعية. وقد تكلم آدم عليه الصلاة والسلام باللغة العربية في الجنة، فلا شك أن اللغة العربية هي لغة مباركة، هي لغة مقدسة، هي لغة محترمة، هي لغة الكتاب والسنة والفقه الإسلامي. وقد اعترف في العصر الحديث بهذه اللغة كثير من الهيئات واللجان العالمية، ويحتفل باليوم 18 من شهر ديسمبر كل عام باليوم العالمي للغة العربية. والأولى والأهم من ذلك أننا نستعمل كل صباح مساء وليل نهار هذه اللغة العربية. قال الله سبحانه وتعالى: ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أيها الإخوة المؤمنون، اللغة العربية تحمل من الخصائص والمميزات ما لا تحمله اللغات الأخرى. لا شك أن هذه اللغة هي أقدم اللغات زمنا وعصرا ومدة، ولا تزال توجد ذخائرها النثرية والشعرية منذ 15 قرنا، رغم أن اللغات الأخرى تاريخها حديث، وتاريخها لا يمتد إلى 3 أو 6 أو 7 قرون، لكن هذه اللغة هي أقدم اللغات. والشيء الثاني الذي يميز هذه اللغة العربية أن هذه اللغة العربية القرآنية إنها أوسع اللغات، فإن لكل معنى في هذه اللغة كلمة ومفردة ولفظة. فهناك كلمة الخوف لها عدة كلمات: الخوف والخشية والهلع والجزع والحذر والإشفاق. وهناك كلمة العطش، هناك عدة كلمات
وقت واحد تفيد معنيين مختلفين. فهناك كلمة عثر استعملت في القرآن الكريم بمعنى التقوية، بمعنى النصر، وبمعنى التأييد، لكن هذه الكلمة كلمة التعذير تستعمل في الفقه الإسلامي بمعنى العقوبة وبمعنى الجزاء السلبي. وكذلك كثيرا ما نستعمل هذه الكلمة الله جل جلاله معنى كبر شأنه وعظم شأنه، ولكن له معنى آخر، جل بمعنى هان وصغر. هذا المعنى قد استعمل في قصة تلك الصحابية الأنصارية التي فقد أبوها وفقد زوجها وفقد ولدها، ثم كانت تسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف هو، ولما أخبرت بأن النبي صلى الله عليه وسلم في أحسن حال وأطيب بال، فقالت كل مصيبة بعدك جلل يا رسول الله. والجلل هنا بمعنى القليل، والجلل هنا بمعنى الهين، والجلل هنا بمعنى الصغير. وأكبر من ذلك وأهم وأجل، الله سبحانه وتعالى جعل اللغة العربية لغة القرآن والسنة، فقد تكفل الله عز وجل للقرآن الكريم البقاء والدوام والخلود إلى ما شاء الله، فكذلك اللغة العربية لها البقاء والدوام والاستمرارية والخلود إلى ما شاء الله. قال الله سبحانه وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أيها الإخوة المؤمنون، قد ثبت وتقرر أن اللغة العربية هي لغة مصادرنا الأصلية، هي لغة تراثنا الديني، هي لغة قرآننا وصلاتنا. فإذا كانت هناك صلاة باللغة الفارسية والإنجليزية والأردية لا تكون هذه الصلاة صلاة شرعية، بل إنها ركوع وسجود وقيام وقعود. فالأولى والأهم أن نعتني بهذه اللغة، ولله الدر من قال إن نفس اللغة العربية من الدين ومعرفتها فرض واجب، وإن فهم الكتاب والسنة فرض، ولا يفهم إلا بفهم اللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. وقد قال أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيها الناس تعلموا العربية فإنها من دينكم، وتعلموا الفرائض فإنها من دينكم. أيها الإخوة المؤمنون، كم تحمل اللغة العربية القرآنية من أهمية قصوى ومن فضيلة جلة، لا بد من الإشارة إلى هذه الأمور. هناك في القرآن الكريم كلمة زوج. سئل أهل الطلاب من ولد أولا، سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام أم حواء؟ فإنه قال أولا ولدت أو خلقت سيدتنا الحواء، وإنه استدل بذلك بقول الله تعالى خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. إنه لا يعرف أن كلمة الزوج تستعمل للرجل وللمرأة إليهما، فإنه ساء فهمه للقرآن الكريم ففسر القرآن تفسيرا غير مناسب. وكذلك في القرآن الكريم كلمات أخرى، الله سبحانه وتعالى يقول يوم ندعو كل أناس بإمامهم، والإمام معناه السيد، والإمام معناه القائد، والإمام معناه المرشد، والإمام معناه الهادي الذي كان يقود الناس. لكن سئل بعض الناس فإنهم قالوا الإمام هذا مشتق من الأم، فمعنى ذلك المراد هنا الأم. لا شك أن هذا التفسير تفسير باطل وجائر لا يوافق مبادئ القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى يقول يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. وكذلك هناك كلمات أخرى في القرآن الكريم إذا تأملنا فيها قليلا وجدنا أن معرفة اللغة العربية لا بد من أن يكون في حساب كل إنسان. وكذلك هناك كلمة اللحم، وتستعمل كلمة اللحم في اللغة العربية في معنى الشحم كذلك. فسئل أحد الناس في قول الله سبحانه وتعالى حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير، فإنه قال إن لحم الخنزير حرام لكن شحم الخنزير ليس بحرام. إنه لا يعرف إن كلمة اللحم تطلق على اللحم والشحم كذلك. فأقوال وأمثال كثيرة وكثيرة. ويا أيها الإخوة المؤمنون، إن أساس العلوم الإسلامية هي القرآن والحديث والفقه الإسلامي، لكن مفتاح هذا الأساس، لكن مفتاح هذه العلوم اللغة العربية. فلا بد من الاعتناء
الإمام السيوطي رحمه الله 15 شرطا للمفسر القرآني، وذكر 7 شروط أو 7 علوم من علوم العربية للمفسر. فكم نحتاج إلى هذه العلوم وكم نحتاج إلى هذه المعلومات. وقد قال من قال: من أحب الله أحب رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، ومن أحب رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم أحب العرب، ومن أحب العرب أحب العربية. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أحب العرب لثلاث، أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. وقال الله سبحانه وتعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أهلك الكفرة واليهود والنصارى والمنافقين والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم كل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واقتل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.